السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا جدا. يلا تعالوا معايا بقى في جولة جديدة، جولة يوم الجمعة كده. ننزل نجيب شوية مشتريات للبيت. انا هنا رحت فتح الله بس بفرع جسر السويس. الفرع جديد، فقلت لما اروح اتفرج على الحاجة اللي فيه والاسعار عاملة ازاي. بصراحة المكان تحفة وجميل وما فرقش حاجة عن فرع التجمع خالص. جميل، هو يمكن حجمه اصغر شوية بس نضيف وجميل قوي. طبعا لقينا كل حاجة هناك. طبعا النسكويك مش تبعنا خالص، تبع المقاطعة. في حاجات تبع المقاطعة، ولو عايزين نعمل لكم فيديو على الحاجات اللي معانا والحاجات اللي مش معانا وبقوا قولولي. بس انتوا هتشوفوني وانا بشتري الحاجة دلوقتي بدور على الحاجة المصري. ونحاول بقى يعني بجد كده. اول حاجة ان عايزين ان احنا ندعي لاخواتنا في فلسطين، ان شاء الله ربنا يقف معاهم. تاني حاجة عايزين ندعم موضوع المقاطعة ده كويس قوي و... ونحاول نجيب الحاجات المصري، منها كمان ان احنا نشجع المنتج المصري واهالينا اللي بيشتغلوا في المصانع ان هم يبقوا احسن وافضل. هنا هو بصوا العصاير والحاجة. انا بشتري طبعا، كنت بشتري يعني مثلا النوتيلا دي لقيتها جميلة جدا، هي مصري، شركة مصري، 75. دي جميلة جدا، نكهة البندق فيها جميلة جميلة جميلة. يعني انا ما حسيتش ان هي تختلف عن النوتيلا الاصلي في اي حاجة. فتنس بقى بتاع الفطار، بس انا بصراحة ما جبتش. شركة نسلة ما جبتش منه. طبعا عبور لاند اللبن. ده اللي انا جبته، ده معانا لانها شركة مصرية عبور لاند. ما جبتش بقى جهينة، ما بعدت عنها. بس انا مش متأكدة هي جهينة معانا ولا مش معانا، بس انا مش متأكدة. بس انا جبت عبور لاند قلت للأمان. المكان كان مكيف وكان حلو. والكاتشب بقى جبت الكاتشب ده دوت اللي هو الباطا اصفر ده. ما جبتش هاينز، بعدت عنه برضو ما جبتوش. ال- المايونيز لقيت اشكال كتير قوي والمستردة واسامي اجنبية كتير، ما لقيتش حاجة مصري او عربي فما جبتش بصراحة. يعني لما كنتش بلاقيله بديل مصري ما كنتش بجيب. ايه تاني؟ هنا بقى الحاجات دي. السمنة. انا بقى كانت صدمتي ان انا ملقتش روابي الحجم الكبير. كالعادة انتوا عارفين انا من مشجعين روابي جامد جدا في الاكل وفي الحلويات، بس ملقتش فجبت كريستال. لقيتها حلوة بصراحة وكانت جميلة. هنا بقى كان في عرض حلو على الزيوت، في زيت هدية وفي آلية. بصوا كان 5 لتر اللي هي بتبقى 4.5، لقيتها عاملة 200. جبت بقى ازازة كبيرة كده، قلت ايه لزوم الحاجة. انا الاول اخدت هدية وبعدين قعدت اقارن كده شوية وافكر. هتلاقوني دلوقتي ايه بعد ما حطيتها في العربية قلت لا خلاص بقى ايه خلينا في آلية احسن. والحلاوة دي بتاعت روز دي جميلة جدا. حاولوا تجربوها لو لقيتوها. منتجات روز جميلة. انا عايزة اقول لكم انا لقيت مكرونات وصلصات ومن شركة روز ديت حلوة قوي. ولقيت رز ولقيت التونة والسلمون. كل ده كان جميل بصراحة. اهو بصوا حتى عاملين منه سكر اهيت لكيس الخضرة دي. الفرع فيه حاجات جميلة. ده ادي قسم البخور. هنا بقى العطارة. انا بصراحة ما دخلتش العطارة، ما احتاجتش منها حاجة، مصورتهاش كويس قوي. هنا بصوا الحلويات دي، الكاندي بتاعت الاطفال حلوة بصراحة. عايزة اقول لكم ان الفرع ده بتاع جسر السويس هو حلو في قسم الادوات بتاعة المطبخ.
في السعر. يعني انا لاحظت ان في التجمع كان غالي. كانت القسم بتاع المطبخ، الكوبايات ديت اللي انتوا شايفينها، البلاستيكات، كل ادوات المطبخ كانت غالية. ف لكن هنا في جسر السويس لا، لقيتها جميلة وسعرها حلو، يعني كانت حنينة بصراحة. حتى انتهزتها فرصة واشتريت طاسة آلية كده للبطاطس والحاجات اللي هي بتحتاج فيها. بصوا، بصوا اسعارهم هنا ارخص بكتير. يعني انا حاولت اصور لكم الاسعار، هنا ارخص بكتير عن التجمع. التجمع كانت الحاجات دي تعتبر يعني زيادة عن الاسعار دي. الحاجات دي بصوا جميلة قوي وسعرها هادي. المقص اللي فوق ده كان تقريبا حوالي 30 جنيه. الفوط دي كانت ب10 جنيه، في حاجة كان ب10 جنيه. بصوا الحاجات دي بقى بتاعت البيت، الفوط اللي هي اللي بقى المتينة والكده، دي اسعارها، ده اسعارها 300 اهوت وحاجات. الزرع ده كان جميل قوي بصراحة. قلت بقى في مرة كده عايزة اغير ديكور المطبخ واجيب شوية زرع من ده. والشيالة بصوا بتاعت الزرع الجميلة دي، بصوا سعرها حلو قوي. الفرع ده كمان عجبني قوي. بصوا الفرع طويل و عامل 15 جنيه. جميل قوي. انا قلت اجيبه الماسورة اللي هي بتاعة الغاز في المطبخ، عايزة ابقى اجيب منه والفها حواليه. هنا بقى اجيب منه والفها حواليه. هنا بقى لقيت البسلة كل الحاجة دي بقى جميلة ونضيفة كده. في انواع كتير قوي. بس انا بقى خلتني في بسمة وجبت حاجة بسمة لانها جميلة ونضيفة كده. ما جبتش امريكانا خالص، بعدت برضو عنها. حاجة دومتي معانا، حاجة دومتي جميلة ومعانا. ف السنبلة معرفش اخبارها ايه، ما جيتش ناحيتها. بصوا يعني انا حاولت الحاجة اللي انا عارفاها ومتأكدة ان هي مصري ان انا اجيبها، لكن الحاجات اللي مش متأكدة منها بصراحة كنت بستغنى عنها. لو مفيش بديل بستغنى عنها. هنا السمبوسة، جبت سمبوسة. الفرع بصراحة محتاج ان هو يتراح، يعني فعلا حلو. يعني كل اللي في مصر الجديدة، روكسي، الزيتون، المناطق دي قريبة منه. بصوا الجبنة دي، الجبنة اللي هي مكتوب عليها جبنتي دي، انا جبت منها كذا نوع. جبت الاخضر وجبت اللي هي لونها احمر واللي هي بالزيتون. هي عاملة 23، بس بصراحة هي تبع شركة دومتي. جميلة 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 وخفيفة كده، وبتبقى حلوة قوي في السندوتشات، حتى في الفطار للولاد في المدرسة بتبقى حلوة. ادي الزبدة. فرن دي كانت بعاملة حوالي 100. قسم اللحوم على فكرة نضيف قوي. هنا وفي التجمع، يعني في جسر السويس وفرع التجمع بصراحة هما الاتنين كانوا نضاف جدا. الحاجة فريش، تحسيها لسه معمولة دلوقتي. بصوا هنا بقى الكبدة، انا جربت الكبدة وجربت الكفتة وجبت لحمة سوداني. الحاجة بصراحة كانت جميلة ونضيفة. ويمكن اللحمة السوداني بس تعبتني شوية في ان هي بتقعد حوالي من 2.5 ساعات ل3 ساعات عشان تستوي. بس هي بصراحة حلوة، مش وحشة وما فيهاش دهون كتير. السردين بقى، واللي بيحب السردين والفسيخ. وهنا بقى ايه، كنت جمعت شوية الطلبات اللي انا عايزاها. السبت ده كمان جبته، السبت ده جميل قوي، كان عامل حوالي 17 جنيه. جبته عشان الشربات. وده نوع السمبوسة اللي انا جبته مصري. والملح والحاجة. الشامبوهات الشامبوهات ديت انا جبت اللي هو، ما جبتش الفيف، ما جبتوش. جبت اللي هو كلير. في كلام على كلير ان هو مصري، وفي كلام ان هو
يعني أنا قريت عليه ان هو صنع في مصر، في حد قال لي لا هو مش مصري، فانا مش عارفه بقى. أنا يعني لو انتوا تعرفوا قولولي اكدوا عليا المعلومه دي اذا كان مصري ولا لا، عشان لو مش كده ما اجيبهوش المره الجايه. بصوا الزيوت دي جميله قوي واسعارها كمان حلوه. احلى حاجه فيه ان اسعاره بصراحه حنينه واسعاره حلوه. يمكن في التجمع في حاجات يعني قسم التجميل والعنايه بالشعر وكده، ده لقيته كان مبالغ فيه شويتين. هنا اسعاره عادي زي اي مكان ممكن تشتري منه. يا رب الصوت بس يبقى واضح معاك وكده. لما بلاقي ناس بضطر ان انا اغير مكان الكاميرا. كل حاجة هتلاقيها هناك، يعني كل لحوم، منظفات، ادوات التجميل، عايزة العطارة نظيفة جدا. عايزة انواع البخور البرفانات. ادي الصبغات ديت برضو حلوة، الحنة بتاعت فاتيكا دي جميلة جدا. بحاول امشي بس بعيد عن الناس كده، عشان ايه؟ مش عايزين حد يتضايق مننا. وهي كانت جولة جميلة كده بصراحة وممتعة. اتمنى ان هي كمان تكون عجباكم. متنسوش اللايك والشير. انا هنا جبت ده كان بودرة كده للقدم. واستعملته. انا جبت الاخضر ده اللي بالصبار، وجبت اللي بالفحم. الاتنين على فكرة حلوين جدا جدا جدا. بيساعدوا ان الرجلين ما تعرقش، ويبقى الريحة بتاعت الشوز بعد ما بيتقلع بتبقى كويسة، مفيهاش اي ريحة. انصحكم بصراحة ان انتوا تجربوه. بصوا البرفانات دي تحفة. كان عامل حوالي 105. بجد جميل قوي. تحسي عامل زي العطور بتاعت بره، بتاعت السعودية والامارات وكده. كان عامل حوالي 105. وبصي ده دوف، بس طبعا ما جبتش دوف لانه برضو مش معانا. وهنا المسحوق ده كمان جبته، معرفتش اصوره، روز جاردن. المسحوق تحفة وريحته جميلة جميلة قوي قوي قوي، وبتفضل في الهدوم حتى بعد ما بتلمي الغسيل وتطبقي وتسيبيها كذا يوم في الدولاب. بجد ريحته حلوة قوي، لو لقيتوه انصح بيه. كده خلاص الفيديو بتاعي يكون خلص. استودعكم الله، وسلام عليكم.